الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا وحياة طيبة وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ونجاة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرتا ولا هما إلا فرجتا ولا دينا إلا قضيتا ولا مريضا إلا شفيتا ولا ميتا إلا رحمتا ولا فقيرا إلا أغنيتا ولا مسافرا إلا بلغته وسلمتا ولا ضالا إلا هديتا ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. بتا ہم کو تیری راہ کس طرف ہے، بتا ہم کو تیری راہ کس طرف ہے، تیری راہ پر چلا ہم کو خدایا، بزرگی کی نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا ہم کو خدایا، بزرگی نفس کی خواہش ہے افسوس، تکبر سے بچا ہم کو خدایا، تکبر سے بچا ہم کو خدایا، جسے چاہے تو دے دنیا کی دولت، ہمیں مست عبادت کر خدایا، جسے چاہے تو دے دنیا کی حشمت، ہمیں مست اطاعت کر خدایا، جسے چاہے تو دے دنیا